طلاب الرفاه ابتدائية، متوسطه، واعداديه، حكومية واهليه. اسمع، ليش تحاربون باكر؟ بقميصكم الابيض اخوان، باكر الطلاب بقميصهم الابيض الكل مركز شباب 2:30 على اول خط، ما عبرونا على اول خط.